الله الرحمن الرحيم. الله يرحمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في استعمال اللفظ في أكثر من معنى، وقلنا تبحث المسألة في 4 مراحل. المرحلة الأولى: هل استعمال اللفظ في أكثر من معنى ممكن عقلا أم مستحيل عقلا؟ الجواب: أقوال في المسألة، أظهرها هو الامتناع والاستحالة كما بينا في الدرس السابق. المرحلة الثانية. عليكم السلام. لو تنازلنا عما قلناه في المرحلة الأولى من القول بالاستحالة، لو تنازلنا وقلنا بالإمكان، أي ذهبنا إلى إمكان استعمال اللفظ في أكثر من معنى عقلا، وتنازلنا عن الاستحالة التي ذكرناها في المرحلة الأولى وقلنا بالإمكان، فنطرح هذا السؤال الجديد: إذا كان هذا الاستعمال ممكنا عقلا، فهل هو جائز لغة ووضعا بحسب قواعد اللغة وبحسب الوضع؟ هل هو جائز أو ليس بجائز؟ طبعا هذا السؤال إنما يكون صحيح على القول بالإمكان أو على القول بالاستحالة. إذا قلنا بالاستحالة لا تصل النوبة بعد إلى أنه يمكن لغة أو لا يمكن. إذا كان عقلا مستحيل كيف يمكن لغة؟ أما إذا قلنا لا، عقلا هو ما مستحيل بل هو ممكن عقلا، فننتقل إلى هذا السؤال: أنه هل يجوز لغة ووضعا أو هو ممنوع لغة ووضعا؟ الجواب: ذهب إلى منع ذلك لغة ووضعا مجموعتان من العلماء. المجموعة الأولى ذهبوا إلى منع استعمال اللفظ في أكثر من معنى مطلقا. قالوا لا يصح ذلك لغة ووضعا مطلقا. يعني شنو مطلقا؟ يعني في المفرد وفي المثنى وفي الجمع، على نحو الحقيقة أم على نحو المجاز. لا يصح لغة وإن كان ممكنا عقلا. ونسب هذا الرأي إلى صاحب المعالم، ولكن الظاهر أن النسبة غير صحيحة، لأنه بحسب نقل الفيروز آبادي في تعليقته أن صاحب المعالم لم يمنع ذلك مطلقا، وإنما منعه في المفرد وعلى نحو الحقيقة، وأجازه في المثنى والجمع والمفرد على نحو المجاز. فهذه النسبة إلى صاحب المعاني شنو؟ غير دقيقة.
مع غض النظر عن كون صاحب المعالم يقول بذلك أو لا يقول بذلك. المهم بعضهم ذهب إلى المنع مطلقا. زين ما هو الدليل؟ ما هو الدليل؟ قال وذلك لأن المعنى الموضوع له اللفظ مقيد بالوحدة، فالواضع حينما يضع كلمة عين للجارية فهو مقيد بمن؟ بالوحدة، يعني الجارية وحدها دون أن يكون هناك معنى آخر معها، يعني بشرط شيء أم لا بشرط أم بشرط لا؟ بشرط لا من المعاني الأخرى، بقيد الوحدة، بشرط أن لا يوجد معنى آخر. وهكذا وضع العين للباكية أيضا بمن مقيد؟ بشرط الوحدة، يعني لوحدها. وعليه إذا كان المعنى مقيدا بالوحدة، فإذا استعملنا كلمة عين في الجارية واستعملناها في الباكية في استعمال واحد في معنيين على نحو الاستقلال كما قلنا في الدرس السابق، لأن محل كلامنا هو هذا، استعمال اللفظ في معنيين أو أكثر على نحو الاستقلال. إذا كان استعمال اللفظ في معنيين أو أكثر على نحو الاستقلال، هذا يعني أننا استعملنا كلمة عين في الجارية المقيدة بالوحدة وفي الباكية المقيدة بالوحدة، ومن جهة أخرى استعملناها فيهما معا، يعني في الجارية والباكية، وهذا تناقض واضح. هي موضوعة لكل معنى بشرط الوحدة، فإذا استعملناها في كلا المعنيين، إذا استعملناها في كلا المعنيين صارت بشرط شيء لو بشرط لا. إذا استعملناها في الجارية والباكية يعني بشرط شيء، بينما هي موضوعة بشرط لا، وبشرط شيء وبشرط لا قسيمان متباينان لا يمكن تصحيحهما في استعمال واحد. هذا ما ذهب إليه الطائفة أو المجموعة الأولى من القائلين بالمنع. أي منع؟ منع استعمال اللفظ في أكثر من معنى مو عقلا، لغة ووضعا. ما هي نكتة المنع؟ خلاصتها أن المعنى مقيد بالوحدة، فاستعماله في أكثر من معنى، استعمال اللفظ في أكثر من معنى يلزم منه استماع النقيضين، من جهة هو مقيد بالوحدة ومن جهة يستعمل في الانضمام، يعني من جهة بشرط لا ومن جهة بشرط شيء، وهذا غير ممكن، مستحيل. الجواب من قال لكم بأن الوضع جواب الأخن، نعم جواب الأخن عن هذه الدعوة. الجواب من قال لكم أن المعاني التي وضعت لها الألفاظ مقيدة بمن؟ بقيد الوحدة. هذا غير صحيح، وذلك لأن عدم دخالة قيد الوحدة في المعنى أمر مسلم وبديهي ولا خلاف فيه.
لأن الواضع يضع لذات الماهية وذات المعنى دون قيد وحده. ولزيادة التوضيح نقول دخالة قيد الوحدة في المعنى فيه فروض 4. إذا نريد نخلي قيد الوحدة داخل في المعنى فهناك كم فرض؟ 4. الفرض الأول أن نقول قيد الوحدة دخيل في المعنى الموضوع له اللفظ. الفرض الثاني أن يكون قيد الوحدة دخيلا في نفس الوضع. الثالث أن يكون قيد الوحدة شرطا للوضع. الرابع أن يكون قيد الوحدة أو معنى الوحدة شرطا في الاستعمال، إما دخيل في المعنى الموضوع له، وإما دخيل في الوضع، وإما شرط للوضع، وإما شرط للاستعمال، وكلها باطلة. لأن الأول ماذا يعني؟ إذا كان معنى الوحدة دخيلا في المعنى الموضوع له اللفظ، هذا يعني أن معنى الوحدة جزء المعنى، فيكون المعنى الموضوع له اللفظ مركبا من الماهية، والجزء الآخر هو شنو؟ معنى الوحدة. وهذا باطل، لأننا حينما نسمع كلمة إنسان مثلا، حينما تسمع كلمة إنسان ماذا يتبادر إلى ذهنك؟ ما هو المعنى الموضوع له اللفظ؟ هو الحيوان الناطق. ولا يتبادر إلى ذهنك جزء آخر وهو الحيوان الناطق الواحد بقيد الوحدة أو معنى الوحدة، هذا لا يتبادر إلى الذهن. إذن معنى الوحدة ليس جزء المعنى الموضوع له اللفظ، وهكذا ليس هو جزء الوضع، وليس شرطا أيضا للوضع، لأن الواضع حينما يضع لا يتصور إلا ذات المعنى، إلا ذات الماهية، ويجعل اللفظ بإزائه دون أن يتصور معنى الوحدة أو عدم الوحدة. وهكذا كونه شرطا للاستعمال أيضا لا يمكن الالتزام به، لأنه كون شرط للاستعمال يعني شنو معنى؟ أي أن الواضع وضع اللفظ للمعنى ثم اشترط على المستعملين، ماذا اشترط عليه؟ أنه عند الاستعمال يجب عليكم أن تستعملوا اللفظ في المعنى، لكن شنو؟ مع معنى الوحدة، مع الوحدة. اشترط على المستعملين، هذا هم ما نقدر نلتزم به. وحتى لو التزمنا به فشرط الواضع يجب امتثاله وقبوله أو لا يجب؟ ولا يجب على المستعملين ذلك. وحتى لو فرضنا الواضع هو المولى وتجب طاعته، حتى لو وجب اتباعه، فإذا لم نتبعه غاية الأمر وقعنا في المعصية. وهذا لا يعني أن الاستعمال باطل وغير صحيح وإلى ما غير ذلك. النتيجة دعوى كون المعاني مقيدة بقيد الوحدة أو أن الوحدة دخيل في المعنى، هذه دعوى غير صحيحة
وباطلة، لأن المسلم أن الوضع لذات المعنى دون النظر إلى قيد الوحدة. إذن ما قاله بعض العلماء من المنع مطلقا هذا غير صحيح. قال ولولا، هذا شروع في المرحلة الثانية، ولولا امتناعه، يعني شو يريد يقول؟ يعني يريد يقول لو تنزلنا وتنازلنا عن استحالته عقلا، لأننا في المرحلة الأولى قلنا بالاستحالة عقلا، الآن نريد أن نقول لا ماكو استحالة، فننتقل وين؟ إلى الجواز لغة ووضعا. ولولا امتناعه، الهاء من ترجع امتناع من استعمال اللفظ في أكثر من معنى. امتناعه يعني امتناعه عقلا، ولولا امتناعه يعني إذا لم نقل بامتناعه عقلا فهل هو ممتنع وضعا؟ ادعى البعض أنه شنو؟ ممتنع وضعا، ودليلهم شنو؟ قيد الوحدة. نقول لا، قيد الوحدة هنا غير صحيح، يعني كأنه يريد الرد عليه. ولولا امتناعه عقلا فلا وجه لعدم جوازه لغة ووضعا، كما ادعى ذلك بعض العلماء، واستدلوا بأنها وضعت للمعاني بقيد الوحدة. لماذا لا وجه لعدم جوازه؟ هذا هو الرد على القائلين بالامتناع هذا. فإن اعتبار الوحدة في الموضوع له شنو؟ واضح المنعي، يعني معنى الوحدة ليس دخيلا في الموضوع له، وإذا لم يكن دخيلا في الموضوع له فيجوز استعماله في أكثر من معنى. هاي طبعا مع غض النظر عن الاستحالة العقلية. شوف العبارة شلون صايخة الآخون قدس سره. احنا شلون بيناها؟ أولا نتنازل عن القول بالاستحالة، نأتي هل يمتنع لغة أو لا يمتنع، قيل بالامتناع، واستدل بوجود قيد الوحدة، وردنا أن قيد الوحدة ليس موجودا، وإذا كان قيد الوحدة ليس موجودا فلا يوجد منع من استعمال اللفظ في أكثر من معنى. هذه الطائفة الأولى من العلماء الذين منعوا لغة ووضعا. ليش قلنا بداية المطلب لا تنسى، قلنا قيل بمنعه لغة ووضعا، وهناك طائفتان من القائلين بالمنع. الطائفة الأولى رددناهم، الطائفة الثانية المحقق القمي قدس سره، حيث التفت المحقق القمي قدس سره إلى الإشكال على الاستدلال بقيد الوحدة. اللي سبقوه استدلوا بقيد الوحدة ورددناه، هذا مشكل، فاتخذ طريقة أخرى للاستدلال على المنع، فقال نحن نسلم بأن معنى الوحدة ليس دخيلا لا في الوضع ولا في المعنى الموضوع له، ولكن الوضع حصل في حال الوحدة، أي أن الواضع
حينما وضع لفظ عين للجارية لاحظ معنى الجارية حال كونه وحيدا. في حالة كونه وحيدا لم يشترط الوحدة ولم يجعله جزء المعنى، وإنما وضع اللفظ للمعنى كان في حالة الوحدة. الواضع تصور المعنى لوحده ووضع، حتى وإن لم نقل هو قيد أو شرط، لكن الوضع حصل في حالة الوحدة. هو إذا حصل في حالة الوحدة شنو القضية؟ يقول والوضع والاستعمال توقيفيان. يعني شنو توقيفيان؟ يعني بما أن الوضع كان حال الوحدة فالاستعمال لا بد أن يكون في حال الوحدة، ولذلك لا يجوز استعمال اللفظ في أكثر من معنى. هذا كلام من؟ هذا كلام المحقق القمي. يجيبه المصنف قدس سره قائلا لو كان معنى الوحدة جزءا أو شرطا للمعنى الموضوع له، أو جزءا وشرطا للواضع، لوجب اتباعه ولما جاز استعمال اللفظ إلا في حالة الوحدة. ولكنك أيها المحقق القمي تعترف وتقر. بماذا يقر المحقق القمي؟ بأن معنى الوحدة ليس جزءا ولا شرطا، وإنما غاية الأمر شنو اللي صار؟ الوضع حال الوحدة. الوضع حال الوحدة، من قال لك أن حال الوضع يجب اتباعه؟ لو كان معنى الوحدة جزءا أو شرطا لوجب اتباعه، ولكنه باعترافك هو ليس جزءا ولا شرطا، وإنما الوضع حصل حال الوحدة. وإذا كان الوضع حال الوحدة، من قال لك أيها المحقق القمي أنه يجب اتباع الحالات التي كان عليها الواضع؟ يجوز الواضع حينما وضع اللفظ كان متكئا أو كان ضاحكا أو كان مريضا، هل هذا يعني أن الاستعمال يتبع هذه الحالات؟ لا، الحالات لا يشترط التقيد بها. التقيد بمن يكون؟ بالجزء والشرط، وأنت تقول هو ليس جزءا ولا شرطا، هو حالة، والحالة يجب اتباعها لا يجب اتباعها. قال وكون الوضع في حال وحدة المعنى، لهذا الادعاء محقق، يعني هو قال لا شرط ولا جزء وإنما حال وحدة المعنى. زين، إذا كان حال وحدة المعنى يقول بعد وتوقيفيته. يعني شنو توقيفيته؟ يعني الوضع والاستعمال موقوف على ملاحظة الحال، وبما أن الحال هو الوحدة فالوضع والاستعمال يكون في الوحدة. هذا ما ادعاه المحقق القمي. الجواب وكون الوضع في حال وحدة المعنى وتوقيفيته شنو؟ لا يقتضي عدم الجواز. جواز عدم جواز استعمال اللفظ في أكثر
من معنى. يا الجواب الأخون أصلا الأخون بدأ بالجواب رأسا، احنا اقتنصنا كلام المحقق القمي. أصلا العبارة كلها هي جواب. وكون الوضع في حال وحدة المعنى وتوقيفيته هذا لا يقتضي عدم جواز استعمال اللفظ في أكثر من معنى. لماذا لا يقتضي؟ بعدما لم تكن الوحدة قيدا للوضع ولا للموضوع له، كما لا يخفى. ليش كما لا يخفى؟ أصلا هو باعتراف المحقق القمي يقول الوحدة ليست قيدا للوضع ولا للموضوع. إذا لم تكن قيدا للوضع ولا للموضوع له، إذن ما هو المانع من استعمال اللفظ في أكثر من معنى؟ والنتيجة نتيجة المرحلة الثانية، إذا قلنا بأن استعمال اللفظ في أكثر من معنى ليس مستحيلا عقلا، إذا قلنا بعدم استحالته عقلا فلا بد أن نقول بجوازه لغة ووضعا، وما ادعي من عدم جوازه لغة ووضعا مردود وباطل كما بينا. لا الدعوة الأولى مقبولة ولا الدعوة الثانية مقبولة، فالنتيجة يجوز أو لا يجوز؟ إذن يجوز استعمال اللفظ في أكثر من معنى، لكن هذا الجواز مبتني على ماذا؟ على إنكار الاستحالة العقلية. المرحلة الثالثة، المرحلة الثالثة لم يشر إليها المصنف. بني شلون؟ المرحلة الثالثة. أي المرحلة الثالثة التي لم يشر إليها المصنف، ولكن مقتضى سلسلة البحث أن نشير إليه. إذا كان استعمال اللفظ في أكثر من معنى جائزا وممكنا كما توصلنا إليه في المرحلة الثانية، فنطرح هذا السؤال: هل هو جائز مطلقا أم نقول بالتفصيل؟ الجواب: ذكر صاحب المعالم وغيره التفصيل في المقام، حيث فصلوا بين الاستعمال المنفي والاستعمال المثبت. يعني مرة شو تقول؟ ما رأيت عينا، ومرة شو تقول؟ رأيت عينا. فقالوا إذا كان الاستعمال منفيا كقوله ما رأيت عينا جاز استعمال اللفظ في أكثر من معنى. أما إذا كان الاستعمال مثبتا، يعني شنو؟ رأيت عينا، فهو لا يجوز استعمال اللفظ في أكثر من معنى. هذا التفصيل مع أدلته ذكر في المعالم وغيرها من الكتب، من أراد التفصيل فليراجع. نحن نقول ما زال ثبت الجواز فهو جائز مطلقا، ما زال لا يوجد مانع لغة ووضعا، ولا توجد استحالة عقلية، وقيد الوحدة ليس دخيلا، فيجوز مطلقا في حالة المنفي وفي حالة المثبت، وليس كما قال صاحب المعالم يجوز في حالة النفي ولا يجوز في حالة الإثبات. هاي المرحلة الثالثة. المرحلة الرابعة: إذا كان استعمال اللفظ في أكثر من معنى جائزا مطلقا، فهل هذا الاستعمال
حقيقي أو مجازي. يعني أنت من تستعمل كلمة عين في أكثر من معنى، هذا استعمال حقيقي لو استعمال مجازي؟ الجواب: فصلوا بين حالتين. الحالة الأولى استعمال اللفظ مفردا، عين مفردة. الحالة الثانية استعمالها مثناة أو جمعا، كان يقول شنو؟ عينان أو أعين وعيون. فقال: إن كان اللفظ مفردا فالاستعمال مجازي، أما إذا كان مثنى أو جمعا فالاستعمال حقيقي. لماذا؟ يعني راح نطرح عليهم سؤالين. السؤال الأول: لماذا في حالة المثنى والجمع يكون الاستعمال حقيقيا؟ السؤال الثاني: لماذا في حالة المفرد يكون الاستعمال مجازيا؟ أما جواب السؤال الأول فقالوا: وذلك لأن المثنى والجمع هو تكرر وعطف للمفردات. أحسن. يعني حينما نقول عينان يعني شنو؟ يعني عين وعين. زين عيون أو أعين يعني عين وعين وعين. زين إذا كان الأمر كذلك قال: وبما أنه يجوز للمستعمل أن يقول رأيت عينا وعينا، ويقصد من الأولى الجارية ويقصد من الثانية الباقي، هذا واضح. إذا قال المتكلم رأيت عينا وعينا ويقصد بالعين الأولى الجارية وبالعين الثانية الباقي، هل بيستحالة؟ ما بيستحالة. كذلك إذا قال رأيت عينين أيضا يمكن أن يقصد رأيت عينا جارية وعينا باقية، لأن كلمة عينين بمنزلة عين وعين، فكما يجوز تعدد المعنى في عين وعين هكذا يجوز تعدد المعنى في كلمة عينين. هذا في المثنى، ونفس الكلام وين؟ في الجمع. إذن استعمال المثنى والجمع في أكثر من معنى هو استعمال حقيقي، لأنه بمنزلة تكرر الكلمة مرتين في المثنى أو 3 مرات وأكثر في الجمع، وهذا استعمال حقيقي ولا إشكال فيه. هذا جواب السؤال الأول. أما جواب السؤال الثاني اللي هو شنو السؤال الثاني؟ أنه ليش في المفرد يكون استعمال مجازي؟ الجواب: وذلك لأن الكلمة المفردة موضوعة للمعنى بقيد الوحدة، فإذا أردنا أن نستعملها في أكثر من معنى فلا يمكن الإبقاء على قيد الوحدة، لأنه ما تقدر تبقي على قيد الوحدة دخيلا في المعنى ثم تستعمله في معنيين، هذا تناقض.
ولذلك نضطر في الاستعمال في أكثر من معنى إلى إلغاء معنى الوحدة، فكأن المعنى الموضوع له اللفظ متكون من جزئين، اللي شنو هما الجزئين؟ ذات المعنى ومعنى الوحدة. فإذا أردنا أن نستعمله في أكثر من معنى شنو نلغي؟ نلغي جزء المعنى وهو قيد الوحدة، ونستعمل اللفظ في الجزء الآخر وهو أصل المعنى. وهذا استعمال مجازي. ليش استعمال مجازي؟ لأن اللفظ وضع للمركب التام المتكون من جزئين، المعنى والوحدة، ولكننا استعملناه في جزئه حيث حذفنا الجزء الآخر، فاللفظ موضوع للكل المتكون من جزئين، ولكننا استعملناه في الكل أم في البعض؟ في البعض. واستعمال اللفظ الموضوع للكل في البعض هو استعمال مجازي، ولذلك نقول في المفرد استعمال مجازي. المرحلة الرابعة: ثم لو تنزلنا عن ذلك، يعني تنزلنا عن عدم الجواز عقلا ولغة، أي قلنا بالجواز عقلا شنو ولغة، فهل هذا استعمال حقيقي أو مجازي؟ ثم لو تنزلنا عن ذلك، الآخر رأسا شنو راح يجاوب. طبعا في طيات الجواب يذكر لك يا القول بالتفصيل أنه في المثنى والجمع استعمال حقيقي وفي المفرد استعمال مجاز، فلا وجه للتفصيل بين من وبين بالجواز، يعني جواز استعمال اللفظ في أكثر من معنى على نحو الحقيقة في التثنية والجمع، وعلى نحو الجواز يعني على نحو المجاز في المفرد. يقول الأخذ لا وجه لهذا التفصيل. حتى لماذا لا وجه؟ سيأتي الجواب. نفى التفصيل. يقول قال بعضهم بالتفصيل، لكن هذا التفصيل غير صحيح. ليش غير صحيح؟ ذكرنا جواب ولا ما ذكرنا؟ بعدنا ما ذاكرين الجواب، حتى خلينا نذكر نفس التفصيل. مستدلا، من الذي هو المستدل؟ صاحب التفصيل، مستدلا على كونه، يعني كون الاستعمال والجواز بنحو الحقيقة فيهما، يعني وين؟ في التثنية والجمع، لكونهما، كون من التثنية والجمع بمنزلة تكرار اللفظ. وإذا كان بمنزلة تكرار اللفظ عين وعين فيجوز تعدد المعنى ويكون الاستعمال حقيقيا، فالمثنى والجمع أيضا يكون استعمال حقيقي. هذا وين؟ في المثنى والجمع. زين بالمفرد ليش مجازي؟ بالمفرد ليش مجازي؟ قال وأيضا مستدلا على كونه بنحو المجاز فيه، يعني وين فيه؟ في المفرد. مستدلا لكونه، طبعا الأصح لغة أن نقول بكونه، مستدلا بمن استدل؟ استدل بكونه، يعني كون المفرد موضوعا للمعنى بقيد الوحدة اللي هو بشرط لا من المعاني الأخرى. فإذا استعمل في الأكثر
اللي هو شنو في الأكثر؟ بشرط شيء، بشرط المعنى الثاني، لزم إلغاء قيد الوحدة. زين إذا ألغينا قيد الوحدة فيكون مستعملا في جزء المعنى. ليش؟ لأن المعنى كان مركبا من معنى وقيد الوحدة، فإذا ألغينا قيد الوحدة يعني استعملناه في جزء المعنى. واستعمال اللفظ الموضوع للكل في الجزء هذا استعمال مجازي، فيكون مستعملا في جزء المعنى بعلاقة الكل والجزء فيكون مجازا. هذا هو التفصيل ودليل التفصيل. المصنف شنو قال؟ قال لا وجه لهذا التفصيل، ويرد على كلا الدعويين، دعوى الحقيقة في المثنى والجمع ودعوى المجاز في المفرد. فيبدأ بالدعوة الثانية، وهي دعوى كون الاستعمال في المفرد هو استعمال مجازي. يجيب عن ذلك بجوابين. الجواب الأول قلنا قبل قليل إن معنى الوحدة ليس دخيلا لا في الوضع ولا في الموضوع له، بينما استدلالكم مبني على كونه موضوعا بقيد الوحدة. هذا الجواب واضح تقدم قبل قليل. لذلك يقول وذلك تعليل علما لقوله فلا وجه للتفصيل. لماذا لا وجه للتفصيل؟ يرد أولا على قضية المجازية في المفرد، يجيب بجوابين. الجواب الأول لوضوح أن الألفاظ لا تكون موضوعة إلا لنفس المعاني بلا ملاحظة قيد الوحدة، حتى تقول نلغي قيد الوحدة فيكون استعمال مجاز. هذا الجواب الأول. الجواب الثاني لو تنازلنا وقلنا الألفاظ موضوعة للمعاني بقيد الوحدة، فهناك فرضان. الفرض الأول أن نلغي قيد الوحدة ونستعمل اللفظ في الباقي. نمو قلنا ذات المعنى إضافة إلى الوحدة. زين إذا ألغينا الوحدة واستعملنا اللفظ شنو في ذات المعنى كان هذا استعمالا مجازيا بلا إشكال. ليش؟ لأن اللفظ موضوع للكل ونحن استعملناه. إذن في الفرض الأول يكون الاستعمال مجازيا. أما الفرض الثاني أن نلغي قيد الوحدة ثم نستعمل اللفظ في معنى الكثرة، هل هذا استعمال مجازي؟ هل هذا استعمال مجازي؟ أن نلغي قيد الوحدة ونستعمل اللفظ في الكثرة، نقول هذا ليس استعمالا مجازيا. ما توجد علاقة الجزء والكل، لأن معنى الكثرة ليس جزء المعنى الموضوع له اللفظ حتى نقول هو استعمال لللفظ في جزء المعنى، بل معنى الكثرة مباين لمعنى الوحدة، قسيمان متباينان وليس أحدهما جزءا للآخر. فاللفظ الموضوع لمعنى الوحدة إذا استعملناه في الكثرة فهذا استعمال في جزء المعنى أم استعمال في معنى مباين؟ هذا استعمال في معنى مباين، وهو ليس استعمالا مجازيا بل هو استعمال خاطئ من أساسه. ثاني وإلا، يعني شنو وإلا لو قلنا قيد الوحدة دخيلا في المعنى، لو تنازلنا وقلنا ذلك
لما جاز الاستعمال في الأكثر. لماذا؟ لأن الأكثر ليس جزء المقيد بالوحدة، بل هو قسيم إليه، مباين إليه، بل يباينه. يا هو اللي يباين المعنى الكثرة، يباين معنى القلة. ليه؟ لأن معنى الوحدة بشرط لا، ومعنى الكثرة بشرط شيء، وبشرط شيء يباين بشرط لا. ولذلك يقول بل يباينه مباينة الشيء بشرط شيء اللي هو في الأكثر معنى الكثرة، والشيء بشرط لا اللي هو معنى الوحدة. بينهما تباين كما لا يخفى. فاستعمال أحدهما مكان الآخر استعمال مجازي واستعمال خطأ، استعمال خاطئ وليس استعمالا مجازيا. هذا هو الرد على الدعوة الثانية، وهو كون الاستعمال في المفرد استعمال مجازي. أما في التثنية والجمع يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. سيدنا فضل